سلام البنات. اليوم ان شاء الله هنشرح لكم على السيت اللي سوليني عليه بزاف ديال البنات في الفيسبوك، وجاتني صعيبه باش نبقى نشرح الوحده بوحده، وشحال من وحده شرحت لها وراه حلات وراه غدا فيه مزيان، وشحال من وحده شرحت لها وما فهمتنيش يعني ما فهمتش الطريقه. داكشي علاش قلت نصور لكم فيديو ونوضح لكم كل شيء ايطاب باغ ايطاب، ونتمنى نكون نعاونكم وتفهموني مزيان. انا نحاول نقول لكم كل شيء بالتفاصيل. اول حاجه هذا واحد السيت مغربي، هو كتجمعي النقاط فاش يعني كتجمعي النقاط، وفاش كتجمعي 50,000 نقطه كيصيفطوا لك 1000 درهم في كاش بليس. هذا هو الاختصار ديال هاد السيت. اول حاجه باش نتقيدوا فيه ندخلوا لجوجل وهنكتبوا الاسم ديالو اللي هو كاش كيوب. هو هذا الاولاني، انا هنحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. هتخرج لنا هاد الباج، هي هادي هنوطو على سانسكريب يعني التسجيل. هتخرج لنا هاد اللائحه هادي اللي فيها الجنس، السميه، الكنيه، اللاج، المهم نعمروها الايميل وكنختاروا شي مود باس اللي هنديروه. المهم انا هنعمرها هنا البنات. من بعد ما كتعمروا كاع المعلومات ديالكم، السميه، الكنيه، اللاج، المدينه، الايميل، وكديروا واحد المود باس ديالكم اللي كتختاروه نتوما، كتجيو هنايا اخر وحده كيعطيوكم واحد الكود. هنايا كديري هاد الكود باش تقدري تدخلي تديري لي التسجيل، وتي غتولي عندك الكود بحال هذا وتقدري ديري مع لي فاليد. صافي هنايا قال لي فيليسيتاسيون، صافي يعني راني تقيدت. صافي كندير كومونسي. انا هنشرح لكم دابا كلشي بالتفاصيل. هنايا هنا البنات مورا محلينا الكونت ديالنا راه كيجي بحال هكا. هنايا كيعطيوكم الاشهارات، تقريبا كل نهار عندكم واحد 4 5 6 د الاشهارات. ها هما هنايا الاشهار الاول عليه 30 نقطه، فيه 89 سكوند. الاشهار الثاني فيه 20 نقطه، الاشهار الثاني 20 نقطه. وكيتزادوا لكم النقط الى بارطاجيتوه في الفيسبوك، اولا كان مثلا شي اشهار ديال شي سيت ودخلتوا للسيت مثلا كتدبل عليكم النقطه. الا كانت 30 نقطه كتولي 60. المهم انا نشرح لكم هنايا كلشي، حيت شي بنات كانوا قالوا لي راه كنشوفوا الاشهار وما كيتحسب ليناش. انا نقول لكم علاش. المهم هنايا كندخلوا هنايا هنجيو لمون كونط. هانتوما تشوفوا هنايا عندي 0 نقطة 0 نقطة، يعني عندي 0 نقطة. هنجيو لهنايا هنديروا الاشهار ياك، هي الاولانيه هندخلوا ليه. مثلا ندخلوا لهذا الاولاني، يعني هذا خصنا نتفرجوا فيه. نحلوه. أتلانتا أسيغونس تقدم لكم نحن والتأمين. وباش تحسب لكم البنات ضروري من هذه راه كتخرج لكم واحد الدائره فيها كليك ايسي، خصكم فما تخرج لكم تلطاو عليها باش تحسب لكم بلي راكم شفتوا الاشهار. الا زقلتوها ما كيتحسبش لكم الاشهار وما كيمشيش، يعني كيبقى. فاش كتساليو الاشهارات راه كتسالي لا ليست. وفي هذه الحلقة جيت نهضر لكم على التأمين الصحي. اليوم مهدي تزاد عليه الحريق. هاد اليومين هو كلشو كضرو، تقدر تكون معده، تقدر تكون مصرانه الزايده، ولا غير العشاء الثقيل ديال البارح. مشى مهدي لعند الطبيب فحصو وقال لي خاصو يدير لي زاناليز والراديو. داكشي اللي دار مهدي، وملي رجع عند الطبيب شخص الحاله ديالو. نتسناو البنات. ها هي شفتوها فين بات؟ انا عطيت ليها. واللي عنده لاسيغونس ديالو خاصو يجمع الملف الطبي اللي كيتكون من ورقه التامين الصحي مملوءه من طرف الطبيب، مختبر التحاليل، مركز الفحص بالاشعه، والصيدليه مرفوق بلوردونونس ديال التحاليل ولوردونونس ديال الفحص بالاشعه، كل وحده مسحوبه بالنتائج والفاتوره ديالها، زائد لوردونونس ديال الادويه مختومه من طرف الصيدليه. نتسناو الاشهار مهدي خاصو يعطي الملف للمشغل ديالو نشوفوا واش تحسبوا لنا النقاط ولا لا. والتعويض كيكون بناء على عقد التأمين.
وبهذا كنتمناو تكونوا استفدتوا من هاد النصائح، وكنعطيوكم موعد الاسبوع الجاي باش نهضروا لكم على التامين في اطار حادثه شغل مرفوقه بحادثه سير. نحن والتأمين هيا عاوتاني خصنا نديروها، يعني كيجي كاينه في الاشهار جوج خطرات. ضروري خصكم فيما تخرج لكم توطولها. هنايا قالك بارطاجي افيك دي زامي في فيسبوك وكيزيدكم 20 نقطه بليس، يعني على هيعطيوكم 30 نقطه، ولا بغيتو 20 نقطه اخرى يعني باش تولي 50 نقطه بارطاجيوها. بغيتو تبارطاجيوها راه كتولي عندكم 50 نقطه، ما بغيتوش راه كديروا تيرميني وصافي وكتحسب لكم هي 30. انا هنايا هندير تيرميني، هنمشي هنايا البنات فاش كنجيو لمون كونط، يعني باش نتاكدوا بلي الاشهار راه دخل كنجيو هنايا البنات. هنايا البنات باش تعرفوا بلي الاشهار تحسب لكم راه كيمشي اوتوماتيكمون من لا ليست ديال الاشهارات، ما كيبقاش. وفاش كتجيو لمون كونط هنايا هتلقاو بلي راه تسجل عندكم واحد الاشهار ربحتوا عليه 20 نقطه، وهنايا المجموع راه 20 نقطه. هنايا كاينين شي بنات قالوا لي راه كنشوفوا الاشهار وكنديروا كليك ايسي وكل شيء وما كيتحسب ليناش. بزاف كتوقع ليه هادي فاش يلاه كيحل الكونط. انا واحد الحاجه ننصحكم بها هي تحيدوا كاع، يعني تحيدوا لاباج كاملها وتعاودوا تدخلوا من جديد، يعني الجوجل من جديد ديروا كاش بيب، يعني بحال تحلوا من جديد. هنايا هتمشيو هنايا هديروا سو كونيكتي، حيتاش ديجا نتوما مسجلين. هديروا سو كونيكتي وهيتحل لكم. هنديروه مثلا، هنديروا هذا فيه 20 نقطه. هادي كديروها فاش ما كيبغيوش يتحسبوا لكم الاشهارات، كتسدوا الكونط وكتعاودوا تحلوه. ماشي كتعاودوا تحلوه، هي بحال كتخرجوا هنايا كليك ايسي راني درتها. وهنايا قالك الا بغيتي تبارطاجيه في الفيسبوك راه كيزيدوك 10 نقاط. نديرو بارطاجي بيبلي صافي وتيرميني. هنجيو هنايا المون كونط، هنلقاو بلي راه عندنا جوج اشهارات، ربحنا في واحد 40 نقطه، ربحنا في واحد 20 نقطه، وعندنا هنايا 60 نقطه. صافي تبقاو تمشيو هنايا كتشوفوا الاشهار الاخر والاخر. هنايا نشرح لكم القضيه ديال الكود. كتجيو لهذه